بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ. فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. كنت ترجعها ورا شوية يا حاج. خلاص ان شاء الله. الله يحفظك حبيبي. شكرا. جزاك الله خيرا. تسلم تسلم حبيبي. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم. لا تمدن عينيك إلى ما متع ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل فاصفح الصفح الجميل وما خلقنا السماء يا الله وما خلقنا ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم نعم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك وقل إني أنا النذير المبين صلى على كما الذين جعلوا القرآن عضين
لأسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. وقل فاصدع بما تؤمر فاصدع بما تؤمر فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. وقل إني أنا النذير المبين. كما فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. وقل إن Come on. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. لا. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر. فسوف يعلمون. فسوف يعلمون. نعم. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح ف
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. واعبد ربك حتى عفو حبيبي، عفو حبيبي. سبحانه وتعالى عما يشركون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم. أمر الله فلا تستعجلوا. سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة
الروح من أمري على من يشاء خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون والأنعام خلقها لكم فيها دفء الله يصلح حالك يا حبيبي، الله يصلح حالك. ولكم فيها جمال ولكم فيها جمال حين تريحون وحين
تسرقون. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون ويخلق ما لا تعلمون. والخيل والبغال والحمير وزينة ويخلق ما لا تعلمون. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
خلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائد ولو شاء صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من